الفطر مخنيات مقبر وجناتنا نجورو حجزي وجاجن بنك أب سفلة لكايتات أم مقالة حوسو أب شراء تماثل عينة برنامج حزي كم عينة حجزي كيد لي سلازم محورة وحلافنتنا نموت أس بزاد زلتنا تايكن جبر نخيل بزبليو إذا حجزي زجبر زلو سلازم بزجات عمي مجمرة نقع أبصحكم كنا بنفتو مالتي بمسارة زي لو ما عنتي حجزي زركبولنا زرخاخبولنا سوات أبزي أبقدمينا علو وانا صحفي بيت مخري قدايات مسلمنا تجراي الشيخ محمد كحساي أبزي علو كمون دايركتور ديستريكت كتما مقالة بانكي وجاجن أيتا يوهانس أسفاون أبزي علو لازم كلتيوم نايزي علت قداي نتايو زي برنامج زي نمتاي تداليو نحل حد سابها نتايو تصحو زبل حسابات كونايم بابيلنا نبتا حجز مهاب كنا أتينا مالتي تام حبرتسب رمضان مبارك إلى جمر الله أكبر بانك وجاجن أوري ناي حزب بانك يو بانكنا كل جزء أو زقات من ناي دقاف زدليو حبرتسبنا زقات منتات نحجز مسيو بانك وجاجن أو زقات مدركي أو زقات من ناي قلولا وناي تجراي دقف حبرتسونا دقف مسيو بس مسرت زيون أبز حلفة ريخ متخوني هم سدتانية هات عقوة أبزلوا وجزء لمدقاف تلعلو لعلي خلطة 5 مليون أواتيو نحجز صنيحي حزب تخونا أبز الدروزي مبارك أبز رمضان تجنزب زيتن أخلين تحجز خلو نعاتهم كا بزحي لنا حسبنا يي جيندو موسكي لمن الواتش ناوجن حزب يمو اسلام حرسنا يكون ما نحرسنا وجناش قالوا خنا جزء نيش تيستمع على تخونا يا بالحساب بمقاريو تحجز بعمل يشتيو تترجم جين بس أنا لا مساهم لنا اللي بالحساب الجبريو بانكم سلازي أوزي حجز غير نايز لنا أما قالت راح تخونا سي أما لا تقرأ يزلوا خواتات تمساسة ونبشركها ونحزن نقبر لنا هنا بس غيرنا لعلي شو متم يتي شحل أكل جنزة وواصينا أبز لنا يجنا 250 زخون وجناتنا اسكينيش تي موعلة خونتهم كأو قصال نتللو نجار كل بنك تأتي موعلة خونتهم إلا إنا جينا يزلنا أنا دقيمة رمضان مبارك يبل قصيلة لحجي محمد كحساي يعدم نمدر قولنا يوم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بمجمريا انكو أنا حدا شحن 447 عامة هجرة رمضان بسلام بصحنا كبلي فوتي بمقصال كبور أيتا هافتم قبل زقابيهر شيف سيميان ريجن وغاغن بانك كبور أيتا يوهانس أسفا دايركتور مقالة ديستريك وغاغن بانك زخبركم تحقستن ناي ميديا سواتن مولو معنتي أبزبوتها ترخيبنا وغاغن بانك رمضان مخنيات بمقبار نمئتن حمسان وغنات صقومات حاجة زابز قورو الليو بانك وغاغن قدم كبل إسلاميك فاينانس خفيتو أملا تقراي 150 جنفرات بمسخوت بحادم بمقبار نداسر حزر كبيو بفلاي دما بكتما مقالن شرن دما رؤسو زخالة ناي إسلاميك فاينانس خفيتو زسرحو زلو تكاليو بانك وغاغن كنو كلنا كم تغارو أنبسا وغاغن كنو كلنا يفلتيو سلازي ازوم تكالات زيوم كعاوي تخوينهم انحنا قدم كبل بانك وغاغن لقاح نوصلولو زماچاچو اينبرن حزغن تماچاچو يلو كنعقرن كنلقحن ግዴታ ይሆን ማለት ስለዚህ ክንሰርሕ ተኾይና ክንልቃሕኒና ክንልቃሕት ከለና ድማ ፋይናንስ እስላሚክ ክንጥቀመለና ኣብዛ ሓለፈ ዝነበረ ምኽንያታት ብምሎም ተወጊዶም ኣለዉ ታዩ ሓደ ዓይነት ሲስተም ነይርዎም ትናይ እስላሚክ ፋይናንስ ሲስተም አይነወሮሚ ክንልቃሕ አይንኽእል ነርና ሸሪዓ ስለለይዞ ከዚ ግን ሸሪዓ ብዝፈቅዶ መሰረት ፈቂዶም ከፊቶም ኣለዉ ስለዚ ወገናትና ክሕግዙ ትግራይ ክጠቕሙ እንድሕር ኮይኖም ኣብኡ እንገብሮ ምንቅስቃስ እዩ ለኣና ለውጢ ከምፅእ ልኽእል ሎሚ ዓንቲ 150 ፅጉማት እዮም 10 ኪሎ ፊኖ 5 ሊትሮ ዘይቲ ማለት እዩ ንሓደ ሰብ 10 ኪሎ ፊኖን 5 ሊትሮን ሕሕዶም ን150 ተዋሂቡ ኣሎ
እዚ ግን ሓገዝ ኣይኮነይ ተዋና ነገር ኣለና ምሳኹም ኢና ልማል ደልዮም ንቐጻሊ ሓገዝ ክኾን ልኽእል እንታይ እዩ ተወዲብና ብደቀቕትና ንኣሽተን ተለቂሕና እንወስዶ ድሕሪኡ ድማ ንሕና ሓሊፉልና ንኻልኦት ንሕግዝ ሓገዝቲ ንኾኑ ተለና እሱ ኢሉ ጠቅሙ እሞ ኣብዚ ክንሰርሕ ይግባእ ባንኪ ወጋገን ሎማዓንቲ ንዝገበርኩሞ ብፍላይ ድማ ድሮ ዒድ ስለዝኾነ ዒድ ወይ ፅባሕ እዩ ወይ ድሕሪ ፅባሕ እዩ ስለዚ ድሮ ዒድ ስለዝኾነ ንዒድ መውዕል ኢልኩም ዝሃብኩሞ ካብ ልቢ ኢና ነመስግን ሓፈሻዊ ቤት ምክሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ብሱም ተሓገዝቲ ካብ ልቢ የመስግን ወሃቢት ኢድ ካብ ተቐባሊት ኢድ ዝበለፀ ይብል ቁርኣን ወሃቢ ካብ ተቐባሊ ዝበለፀ ኣጅር ኣለዎ ማለት እዩ ስለዚ ብውዳዊ ይኹን ብግሊ ማሕበራት ይኹና ገበርቲ ሰናይ ኩልኩም ኣሰር ወጋገን ባንክ ትኽተሉ ሓገዝ ማለት ሰባት ሰብ ምዃን ጥራሕ በቂ እዩ ብዙሕ መሃብ ኣይኮነ ካብ ዘለካ ወይ ድማ ካብ ተረፈካ ኣይኮነ ዝኽኣልካዮ ምሕጋዝ እዩ እሞ ንተሓጋገዝ ብፍላይ ድማ ከዚ ዘለናሉ ትግራይ ይፍለጥ እዩ ኣብ ፀገም ኢና ኣለና ስለዚ ነዚ ንምውፃእ እንተኮይኑ ንተሓጋገዝ ክንኽእል ኒአና ማለት እዩ ሰብ ፀይሙ ወይ ድማ ውዒሉ ፀይሙ ዝሓደረሉ ግዜ ክህሉ የብሉ ብጥሜት ድማ ክሞት የብሉ ብጥሜት ክሓምም የብሉ ስለዚ ኩሉና ትካላት ኣሰር ዘን ባንክታት ዝሰርሖ ኣለዋ ተኸቲልና መንግስቲ ዘይወፅሖ ስራሕቲ እንብፃሕ ሓገዝ ፅቡቕ እሞ ኩልኩም ገበርቲ ሰናይ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ክትዓሙን ክትሰርሑን መልእኽትና ንሕልፍ ደቂ ኣንስትዮ ገለ ተኸም ዘላ ኢንተርቪው